السلام والحب والسعادة والراحة والطاقة الإيجابية عليكم كلكم. النهاردة إن شاء الله آية جديدة من برنامج تفكر وتدبر. وهنتكلم عن البحر في القرآن. هنمسك آية واحدة بس، طبعا مش هنعرف نمسك كل الآيات. الآية في سورة النحل، آية رقم 14: وهو الذي سخر البحر هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. طبعا ربنا سبحانه وتعالى هنا وصف البحر بأنه مسخر لينا. يعني المفروض يسمع كلامنا عشان نقوله بحر غدار والكلام ده. طبعا بس هو كل التسخير بيبقى ليه خطوات، مش مسخر لأي حد. يعني المفروض يبقى مسخر ليك لو انت عملت حاجات معينة، من اولها تتعلم العوم، من تانيها ان انت تعرف ايه اللي ربنا حطولك في البحر ليك من نعم، تعرف تستخرجها يعني. والفلك طبعا اللي بتمشي فيه سواء للسفر او للصيد او للرحلات او كده. ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. انا عايزه امسك بس اخر حته في الايه، هي ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ربنا ذكر انه احنا البحر مسخر لينا، بنستخرج منه السمك واللحمه الطري اللي هو السمك وكده، واي انواع الاسماك كلها ايا كانت. والحليه بتستخرجوا منه حليه اللي هي اللؤلؤ المرجان وكل المجوهرات اللي بتبقى موجوده في البحار. وساعات في ناس بتطلع كمان بتطلع من القواقع بتاعة البحر والنجوم والحاجات دي، بتعمل منها سلاسل وخواتم وحاجات جميلة. والفلك كل دي آيات اهي. ربنا ما سكتش على كده، لأ، وقال لك ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. اللي هيعرف قيمة البحر كويس قوي واللي موجود فيه، سواء البحر او المحيط، هو المحيط بحر برضو بس على كبير يعني. لعلكم تشكرون. اللي هيعرف الحاجات دي هيقدر يشكر. اللي هيعرف الحاجات دي هيعرف ربنا صح. كلمة بقى ولتبتغوا من فضله، هنقف هنا شوية. يعني تبتغوا من فضله دي مش بس عايدة على الحلية اللي انت هتاخدها من البحر، او على الفلك اللي هتمشي في البحر، او على اللحم الطري اللي انت هتستخرجه من البحر. تبتغوا من فضله دي، اتكلم بقى من وجهة نظر الطاقة شوية، بما اننا طاقيين يعني. البحر ميته مالحة. البحر بيمتص الطاقات السلبية. ساعات كده لما اكون مخنوق تقول انا عايزه اقعد على البحر، انا نفسي، انا لما اروح على البحر وبقعد برتاح، عايز اشم هوا البحر، عايز انزل اعوم في البحر. في ناس بتحب تركب اليخت بتاعها او القارب او الزورق بتاعها وتمشي شويه تخش في البحر لما تكون مخنوقه ومتضايقه. ليه؟ آه العلوم اكتشفت ان الطاقات السلبيه بتمتص من خلال البحار. يعني انت لو رايح مخنوق او طاقتك سلبيه، عندك طاقات سلبيه وهالتك فيها طاقات سلبيه، لو رحت في البحر حتى لو قعدت جنبه مش دخلت فيه او عمت فيه، البحر يمتص الطاقات السلبيه وبيدمرها يعني.
الكرة الأرضية أو الأرض بقت مليئة بالطاقات السلبية. ربنا سبحانه وتعالى ما خلقش البحار والمحيطات عشان الهدف اللي هو الأسماك والزينة والحلية والمراكب والفلك وبس، لأ. البحار والمحيطات في الأرض، وعلى فكرة أكتر يعني 3/4 الأرض مية، بحار ومحيطات. محدش فكر في دي، احنا عايشين على الربع التاني، يعني الباقي. تملي كنت وانا صغيره كنت اسال عم اشوف الخريطه او اشوف في ماده العلوم والدراسات، كنت الاقي الخريطه كلها زرقاء، او طب الارض كلها زرقاء ليه؟ الميه دي كلها ليه؟ الارض يعني حتى الربع الباقي من الارض مش كله احنا عايشين فيه، برضو في صحراء كتير واحنا عايشين في جزء صغير جدا من الارض، جدا جدا جدا، في غابات وفي صحراء ما محدش بيعيش فيها. طب ليه الميه دي كلها؟ خصوصا البحار والمحيطات كبيرة قوي، ليه كده؟ اكبر من الانهار كمان. ليه؟ هل عشان الاسماك بس؟ طب هل عشان المراكب بس؟ طب ليه؟ من رحمة ربنا علينا ان موجودة المياه المالحة دي في الارض، سواء بحار او محيطات. لان الارض بتتملى من كتر ما الناس بتكتر، رغم ان احنا عايشين على جزء صغير جدا من الارض، لكن بنعمل طاقات سلبية تدمر مش الارض بس، تدمر الكون كله. مش بس المعاملات بتاعتنا والطاقات الشخصية اللي هي الحقد والحسد والحاجات دي. شرقة غريبة قوي. مش بس الطاقات السلبية دي، لأ، من دخان المصانع، من نفايات نووية، من حاجات زي كده كتير. الحاجات دي الهواء طبعا بيطلع في الجو. البحار والمحيطات معمولة كفلتر، زي الفلتر بالظبط. لو مجموعة طاقات سلبية أو دخان أو حاجات مش كويسة معدية في الجو، معدية على البحار والمحيطات، بتمتص البحار والمحيطات هذه الطاقات السلبية وتدخلها إلى الداخل في المياه، وبتفلترها وبتغيرها وبتعدي عليها حلوة جدا. حتى تلاقي ان انت مثلا لو البحر ده في حتة فيها عربيات او فيها مصانع، تروح عند المصنع، جنب المصنع بتشم روائح الدخان مثلا، او العوادم اللي طالعه من المصنع او من السيارات. تقرب من البحر، تروح عند البحر، لا، مش هتلاقي الريحه دي هناك، مش هتلاقي النفس ده هناك. ليه؟ لانه المكان ده بيبقى زي الفلتر، بياخد كل الهواء ده وكل الطاقات السلبيه دي وبيدمرها، وبيطلع مكانها طاقات إيجابية جميلة جدا. يعني البحار من الأماكن اللي طاقتها إيجابية عالية جدا، وبتنشر الطاقة الإيجابية في الكرة الأرضية كلها. فإحنا صاحيين نايمين مش حاسين بنعمة البحار والمحيطات، وهي عمالة تنظف في الهواء وتنظف في الكون وتنظف في الأماكن اللي احنا عايشين فيها. عرفنا من أهمية البحار والمحيطات ايه. كمان كلمة ولتبتغوا من فضله كبيرة قوي، ويمكن أنا لو طلعت 3-4 حاجات في ممكن يكون 4 مليون تاني ما طلعوش. بقول لك لما تكون بيتك فيه عين أو فيه حسد أو فيه ضيق أو فيه طاقات سلبية، هات مية بحر ونظف بيها الأرض. فلان تعبان، روح حميه في بيت البحر. ويقال ان سيدنا ايوب شفاؤه كان في مية النيل او البحر. يسمي الله ويدخل
تمام. ف البحار والمحيطات كمان آية. البحر آية والمحيط آية. ليه؟ لما تيجي تقعد كده قدام البحر وتلاقي الموج جاي كده ورا بعض ورا بعض ورا بعض، الموج ده بيجي ازاي؟ هتقولي الهوا. هوا. طيب انت لو عملت حفرة قد البحر دي كده وحطيت فيها مية، هل آه، هيبقى فيه موج كده؟ الموجة هتبقى كده حتى لو في هوا؟ طيب آه، البحر ده معمول من قد ايه؟ من كتير قوي، الافات السنين. ليه المية بتاعته زي ما هي؟ بالعكس بينظف نفسه، يعني مش محتاج حد ينظفه. لو بس محدش رمى فيه حاجة، هو تلقائيا هتسيبه شوية هتلاقيه نظف نفسه بقى زي الفل، مفيش اي حاجة ولا ورقة حتى. الموج ده بينظف البحر. آم، ميته ما بتبصش، مش بتفسد، لانها فيها نسبة ملوحة ونسبة معالجة تقعد آلاف السنين. آه، آيات آيات وآيات وآيات، لو قعدنا ندور في البحر آيات. آم، تفتكروا 70% من الأرض فيها مية كده صدفة؟ أو طب ليه ما كانتش نص الأرض ونص الأرض تاني مثلا تبقى أرض عشان الناس تعيش براحتها وتبقى في وسع وكده؟ 3/4 الأرض مية. لما تيجي بقى تبص لجسمك، جسمك مخلوق على هيئة الكون. ازاي؟ اكتشفوا العلماء ان الجسم بيتكون من 70% من المية. جسمك فيه 70% مية. مية بس. واكتشفوا كمان ان لو شلنا المية من جسم الانسان وضغطنا جسم الانسان اللي هما 30% دول، هيبقى قد كده. يعني احنا من غير ميه ما ننفعش. عشان كده سبحانه وتعالى قال ايه؟ وجعلنا من الماء كل شيء حي. اكتركم ميه. بنصح بشرب الماء كثيرا كثيرا كثيرا. الناس اللي مشربش ميه، مشاكل الجلد، مشاكل العظم، مشاكل الدم، مشاكل المناعة، كل الأمراض أكترها بتبقى بيساعدها طبعا إن هي تنتشر، بتبقى بسبب قلة المية. بحكم شغلي كمان في البيت سنتر هنا، لما بتجيلي بنات وستات كتير نساء عندهم تجاعيد في سن مبكر قوي، يعني صغيرين على التجاعيد دي كلها. على طول بسألها انت ما بتشربيش ميه؟ تقول لي لا، قليل قوي لما اخد بق ميه. اقول لها لا، لو سمحتي المره الجايه تجيلي شربة ميه كتير كتير عشان وشك يرجع سنه الطبيعي. وفعلا الحمد لله جايبه نتيجه كويسه جدا مع ناس. شرب الميه، اشرب ميه كتير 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 كتير، ما تاكلش وما تشربش كتير، بس اشرب ميه كتير. قصدي ما تاكلش اكل كتير، لكن تشرب ميه كتير. قلوا من شرب المياه الغازيه والحاجات اللي فيها سكر كتير. اشربوا ميه، ميه بس، ميه بس كتير. الخضروات بقى سواء الخس او الجرجير او الحاجات دي كلها بيبقى فيها نسبة مية عالية جدا. كلوا خضروات كتير، اشربوا مية كتير، وقللوا من المسبكات والطبيخ والحاجات اللي كلها سمن وسكر والحاجات دي كلها، عشان صحتكم تتعدل،
عشان قلبكم يتعدل، عشان شرايينكم تتعدل. عشان ما اطولش عليكم كفايه كده. اللايك والشير ما تنسوش عشان كله يستفاد، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم الجديد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين، مع السلامه.